الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف أنبياء الله وإمام المتقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بين يدي رمضان، وربي جل ذكره هو أعلم بمن يدرك منا رمضان ومن لا يدركه، فإني أعلم في أعوام مضت من لقي ربه قبل دخول رمضان ربما بسويعات بسيطة، ولكن هناك من يدخل رمضان ويدرك رمضان ولكنه عياذا بالله محروم من الأجر والثواب ومن بركة رمضان. أعاذنا الله وإياكم من الخذلان ومن الحرمان. وكأننا نسمع خطوات رمضان على أعتاب أبوابنا، وكأننا نشم رائحته وقد دنا منا. لكن بين يدي هذه الكلمة أذكركم بقصة وهي واقعية قبل 80 أو 90 عام من الآن، وذكرها أحد كبار السن وهو من أهل القصيم. ثم نحاول أن نقارن بين حالنا هذا اليوم وبين حالهم آنذاك. يقول: أتت علينا مجاعة، ودخل رمضان وهو من أهل القصيم، وتعرفون القصيم يشتهر بالتمور وبالنخيل. قالوا: والله ما نملك التمر ولا نملك الزاد، وكان أكبر همنا كيف نفطر وكيف نتسحر. يقول: وكان معي الوالدة وزوجتي. لما اقترب رمضان قال: أخذت راحلتين أي بعيرين وذهبت إلى النفوذ، وأخذت أجمع من الحطب، وجلست أياما أجمع فيه على جهد ومخمصة وجوع. ثم لما حملتها جئت إلى بلدة أخرى في القصيم. يقول: أتيت إلى السوق وأنخت الراحلتين وأبغى أبيعها، فوجدت أن السوق كاسد. ليش؟ ناس ما معهم شيء، ميتين جوع. يقول: فبقيت يومي وما أحد سام هذا الحطب، وقبيل المغرب الناس يهرعون إلى بيوتهم ليقتأتوا بما يجدونه من شيء بسيط، وكنت أحمل هم كيف أفطر وكيف أبات. يقول: فإذا شايب كبير في السن حاط عباءة تحت إبطه يقول: يا ولد، شوف هذا قصر الأمير من طين، قصر الأمير، وروح عنده وعطها الحطب هدية، وعلى الأقل خلك تحظى بفطور وتبيت، ولا تراك بتبات في السوق. يقول: على طول أخذت البعيرين وأتيت إلى الحرس وقلت: هذه هدية الأمير. قال: فتحوا البيبان ونزلوا الحطب. يقول: ودخلوني على الضيافة، وإذا المغرب قد حان وجا الأمير. يقول: فوضعوا التمر أمامي فأكلت أكل من لا يعرف التمر، ووالله لولا أن الأمير يرقبني وقد عرف ما بي ما تركت من التمر حبة من الجوع. صلينا المغرب ثم قدم لنا الجريش والسمن، أكله وقتها ما يحلم بها إلا الملوك. يقول: فأكلت فشبعت، فقلت في نفسي: والله أني هذه الليلة ملك من الملوك، ملك. شبعت وأيضا ضمن المبيت. ما قلت: يا طويل العمر، تراني جبت لك حطب هدية. قال: جزاك الله خير، وش يدريك إن والله إن محتاج الحطب؟ يقول: والله أنا عنده في الحوش حطب واجد، لكنه أراد جزاه الله خيرا أن يجبر بقلبي. يقول: ثم لما جيت استاذن قال: أجرتك. يقول: فأعطاني من الريالات، ما أدري عربي أو فرنسي، القديمة اللي كان الريال له وزنه. يقول: فأعطاني ما كنت ما لم أكن أحلم به. يقول: وجيت الصباح مرفوع الرأس ومستبشر، وجيت عند شايب عند دكانه
يبيع تمر، فسلمت عليه قلت أبغى لي تمر، قال ما فيه روح. قال هو قاعد يقرأ في المصحف. يقول فطلعت الدراهم، يوم شافها قال إيه سم الآن إيه ابشر. نزل المصحف يقول وشريت منها أكياس وعبيت الراحلتين من التمر، وأخذت لي كسوتين، كسوة لأمي وكسوة لزوجتي، وبقي معي دراهم. يقول لما أقبلت على الوالدة وشافتني وشافت التمر تقول حسبي الله عليك، حسبي الله عليك يا ولدي. قلت يا والد ايش عندك؟ قالت أبوك من يوم تزوجني إلين مات، الله يرحمه يرحم موتى المسلمين، والله ما أذكر إنه أكلنا لقمة حرام، الآن تروح تسرق تحسب إنه سرقها. قال يا والد القصة كيت وكيت، وعلمها. فحمدت الله. يقول نزلت التمر وقلت بشرب جبنة تمر يكفينا فوق سنة، ما عاد نعرف الجوع هذا السنة. يقول نزلته والتراويح تقريبا قربت، قلت باخذ لي غفوة، جاي من سفر تعبان. يقول أخذت لي غفوة وعيني على التمر. يقول قدر الله ما كانت غفوة، كانت نومة عميقة. يقول واستيقظت أول ما طالعت في التمر ما بقي إلا كيس واحد. يقول فكاد قلبي يخرج من بين جنبي، قلت أكيد الناس مع الجوع جو وسرقوا التمر. فإذا الوالدة قبل ما سألت تقول أبشرك الله يهنيك بالأجر يا ولدي، إيش عندك؟ يقول والله ما بقت إلا كيس واحد. قالت يا ولدي أبشرك القرية كلهم والله إن اليوم إن شاء الله ذا الليل ما يتسحرون إلا على تمرك، الله يهنيك بالأجر وبكفيهم إن شاء الله فترة. يقول فأطمأن قلبي ونزلت السكينة وقلت يا ربي لك الحمد. الوالدة كانت أبرك مني وشاركتني في الأجر. الآن ونحن بين يدي رمضان، هل واحد منا إلا القليل النادر يفكر كيف يأكل أولاده السحور وفطور ونفسه؟ بل أصبحنا نتخير. الآن أصبحنا نتخير إيش بناكل في رمضان، ماذا سيقدم لنا في الفطور وفي السحور، حتى نوازن بين النعمتين. قبل ما يقرب من 100 سنة والآن، وربنا واحد، رب أولئك وربنا وليس بغافل عنا. فنسأل الله بجلاله وكماله أن يوزعنا وإياكم شكر هذه النعم، فلن تدوم إلا بطاعته. وبعض الناس يعتقد أن الشكر إنما هو باللسان، لا، الشكر أيها الكرام باللسان والقلب، وأهم من ذلك بالعمل. اعملوا آل داود شكرا. بعض الناس تشوفه يشكر الله بلسانه وصلاة الفجر ما تشوفه يشكر الله بلسانه وقاطع الرحم. رمضان يا جماعة لن أتكلم في هذه الكلمة على عجالة، لن أتكلم عن مبطلات ولا عن فضائل ولا عن مفسدات ولا عن مستحبات الصيام، لا، غيري سيتكلم. تكلم عن عبودية القلب للحي الذي لا يموت، وبها تكون من أهل الفوز أو من أهل الخسران عياذا بالله. يا أخواننا، الجميع سيصوم من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن من سيقبل؟ من سيتقبل الله سبحانه وتعالى صيامه وقيامه؟ من هو؟ الله قد حسم الأمر فقال إنما، حصر، إنما يتقبل الله من المتقين. وما هي التقوى؟ أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية بفعل أوامره واجتناب نواهيه. هل من التقوى يا جماعة أن يدخل رمضان وبعضنا قاطع الرحم، عاق الوالدين، يقدم زوجته على أمه، يأكل الربا، مجالس كلها غيبة ونميمة وهتك في الأعراض، يسمع الأغاني والشيلات، كذاب، نمام، صاحب سخرية واحتقار للمسلمين، كبر ملأ ما بين جوانحه. هل هذا متقي؟ لا يا أخواني، لا، لربما يدخل رمضان وفي آم من أمة محمد صلى الله عليه وسلم في صحائف الملعونين. صحائف الملعونين، قاطع الرحم ملعون، ليس بلعنتي من أنا، بل بلعنة رب العالمين في كتابه. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. ملعون، قاطع الرحم. لا تقول لي يا أخي والله هذا ما تعرف ايش سوى فيه، هذا فعل وفعل وتعدد لي من أمور الدنيا.
ليس لك حجة عند الله، وإن ضربك وإن اغتصب حقك أدى حق الله الذي أوجب عليك وهو بكيفه. ليس الواصل بالمكافئ يقول صلى الله عليه وسلم، ولكن الواصل من إذا قطعت رحمه وصلها. هناك من هو كذاب، ولنجعل لعنة الله على الكاذبين، وهناك من هو ظالم، ألا لعنة الله على الظالمين، وقس على ذلك. وهذا لا شك أنه يجانب التقوى. ولماذا التقوى؟ الله جل جلاله لما ذكر في كتابه يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، ليش؟ ما قال لعلكم تفوزون، وما قال لعلكم تشكرون، وما قال لعلكم تعقلون، وما قال لعلكم تفلحون، قال لعلكم تتقون. لماذا يا إخواني التقوى؟ لماذا؟ لأنه لن يدخل أحد الجنة والله إلا التقي. أنا أحلف، نعم أحلف، عندي دليل. الله جل جلاله يش يقول؟ وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا ولن ينجوا من النار سوى الأتقياء وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. أكرم الناس ليس العربي ولا العجمي ولا الأبيض ولا الأحمر، لا، أهل التقوى. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أفضل لباس على وجه الأرض ليس الحرير ولا الذهب ولا الحلي ولا الزمرجد ولا اللؤلؤ، لا، ولباس التقوى ذلك خير. أهل التقوى تراهم أهل اليسر في الحياة. بعض الناس الآن يقول يا أخي كل ما جيت أطرق باب من أبواب الدنيا والله أجد العسر أمامي. الله عز وجل يقول ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وهم أهل تكفير الذنوب وأهل الدرجات العلى. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أهل تفريج الكربات وأهل الرزق الحسن. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أهل التقوى هم أهل الإحسان. إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. أهل التقوى هم أهل محبة الله وكفى وحسبك إن الله يحبك. بلى من أوفى بعهدي واتقى فإن الله يحب المتقين. هم أهل معية الله الخاصة، ومعية الله الخاصة تختلف عن المعية العامة. فالمعية الخاصة هي معية الله بنصره وتأييده وحفظه وكلئه ورعايته. قال الله تعالى إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون إلى آخر هذه السياقات المباركة. النبي صلى الله عليه وسلم حدد وقيد صيام رمضان لمن أراد أن يغفر له بقيد نحن نسمعه وما نفكر ما نقف. يقول صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا بالقلب ويتبعه الجوارح واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. كثير يصومون لكن بعضهم والله يا إخوان يصوم عادة، يصوم رمضان عادة، متعود من يوم فرض عليه الصيام وهو طفل صغير ويصوم والناس من حوله يصومون وما يعرف من الصيام إلا الفطور والغداء والسحور، وربما ركعات يركعها ويزعج الإمام يا أخي طولت علينا المسجد الفلاني يخلصون قبلنا وحنا قاعدين نصلي. كم تصلي يا حبيبي؟ قال يا أخي والله عندنا إمام يمغطنا ساعة إلا ربع. الله أكبر. سميت التراويح ليش؟ لأن السلف كانوا يراوحون جل الليل أكثر الليل، يراوحون بين أرجلهم. ونحن نصف ساعة ساعة إلا ربع وتسابقنا على الأبواب. يا أخواننا يجب أن نعلم قبل ما يدخل رمضان أنه لا ينقضي رمضان إن أدركنا الله بدايته ونهايته فنندم.
نقول اللهم المستعان كم فرطنا، ما ختمت إلا مرة أو مرتين، ليتني ختمت كذا، ما قمت إلا كذا، ما تصدقت، ما فعلت. إذن اجعل لك برنامج، كل له برنامج يناسبه. بعض الناس يقول ايش هو البرنامج يناسبه؟ أقول لا، أنا برنامج يختلف عنك. المتقاعد برنامجه يختلف عن صاحب الدوام، عن صاحب العمل والمهنة، عن المرأة في بيتها. المهم استغل رمضان بحيث أنه إذا انقضى رمضان لا تندم، والتعب يذهب مع آخر ليلة. اجعل نصب عينيك شيء يتعلق بقلبك. رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ، والمرأة في حكم الرجل إلا فيما تختص به، ثم انسلخ ولم يغفر له. أما فقط أن نعرف فضائل رمضان ومستحبات رمضان ومكروهات رمضان ثم نحن لم نغير من القلوب شيئا، كلا. أنا لا أريد أن أطيل أكثر من ذلك، وإلا المجال في هذا الأمر يحتاج إلى ساعة وساعتين، لكنها إشارات ودلالات. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، وأسأل الله بمنه وكرمه إن علم أن آجالنا قد أمد فيها حتى ندرك رمضان، فأسأله بمنه وكرمه أن يبلغنا رمضان وهو راض عنا، وأسأله جل جلاله أن يجعلنا وإياكم ممن يصوم رمضان إيمانا واحتسابا ويقومه إيمانا واحتسابا. وأسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من المسابقين إلى الخيرات، المسارعين إلى المكرمات والقربات. وأسأله تبارك وتعالى ألا يكلنا ولا إياكم إلى أنفسنا طرفة عين، وأن يكلأنا بحسن رعايته، ونبرأ إلى الله من حولنا وقوتنا ومن كل حول وقوة، ونلجأ إلى حول الله وقوته جل جلاله. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فاصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، ومن تحول عافيتك، ومن فجاءة نقمتك، وجميع سخطك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.